السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إيه الأخبار؟ عاملين إيه؟ أتمنى يا رب تكونوا بخير. أنا باشمهندس عمر أبو رزق، ودي تاني حلقة من سلسلة تأسيس برمجة لتانية ثانوي. الهدف من السلسلة دي إن أنت تتأسس كويس جدا عشان لما تدخل إن شاء الله تانية ثانوي تكون أنت فاهم أساسيات الكمبيوتر ساينس عموما. كنا عرفنا المرة اللي فاتت عن الكمبيوتر ساينس، إيه هو الهدف بتاعه أو الجول بتاعه عموما. قلنا إن هدف الكمبيوتر ساينس إن هو راجل حلال مشاكل. يعني إيه حلال مشاكل يا عمر؟ يعني دلوقتي أنا عندي مشكلة وأنا أشوف لها الحل عشان أوصل لنتيجة معينة. فدور انا في النص ان انا راجل بروبلم سولفر، يعني راجل بحل مشاكل. لو ما سمعتش الفيديو اللي فات اتمنى ترجع تسمع الفيديو اللي فات وبعد كده تيجي تكمل عشان كله محصل بعض. اول حاجه عندنا عشان تحل اي مشكله لازم تعدي على 4 حاجات اساسيه، 4 خطوات، 4 حاجات، واحده تسلم واحده، واحده تسلم واحده، واحده تسلم واحده. اول حاجه ان احنا نفهم المشكله، تاني حاجه ان احنا نعمل لها ديزاين، تالت حاجه ان نعمل امبلمنت للسوليوشن ده، وبعد كده نتشيك او نعمل تيست للسوليوشن بتاعنا. الكلام ده كله يا عمر هشرح لك واحده واحده دلوقتي. عايزك تركز جدا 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 عشان الموضوع ده مهم، الموضوع ده مهم وهيفرق البروجرامنج عن بروجرامنج تاني. الموضوع ده مهم جدا جدا جدا. فعايزك تجيب ورقه وقلم وتبدا معايا واحده واحده كده وتفنط الكلام اللي انا بقوله بالراحه. تمام. اول حاجه understand the problem. يعني ايه understand the problem؟ يعني افهم المشكله. مشكلتي يا عمر، احنا قلنا ان الراجل بتاع البروجرامنج اللي هو انا في عندي مشكله ولازم اشوف لها حل. انا اشوف لها حل عشان اوصل للهدف بتاعي. فحاليا ناخد understand the problem ان انا افهم مشكله معينه. دلوقتي انا عايز افهم المشكله، ايه هي المشكله اللي عندي؟ مثلا انا كعمر دلوقتي من شبين الكوم، حلو، عايز اروح دانكن اللي في المعادي. فاكيد انا عرفت الانبوت بتاعي ان انا واقف في منطقه اسمها شبين الكوم في المنوفيه، وعايز اروح شارع 9 في المعادي في دانكن بالتحديد. كده انا فهمت انا عايز اروح فين، فانا عايز في الجول بتاعي او الهدف بتاعي فين. كده اندرستاند ذا بروبلم. وتاني خطوه معانا ان انا اديزاين سوليوشن. يعني ايه ديزاين سوليوشن؟ ان انا اعمل ديزاين لحل المشكله دي. يعني ايه اعمل ديزاين لحل المشكله؟ يعني ارسم طريق امشي عليه. انا همشي من نقطه الف لنقطه ب. تمام. وليكن المثال بتاعنا، انا هنا كعمر من شبين الكوم، فدلوقتي انا هقف في موقف شبين الكوم. ادي خطوه. الخطوه الثانيه ان انا اركب عربيه توديني لحد موقف القاهره. ادي خطوتين. من موقف القاهره انزل موقف اتمشى لحد المترو. ادي 3 خطوات. من المترو اركب المترو وانزل محطه المعادي، فكده 4 خطوات. بعد ما انزل محطه المعادي انزل في الجنب بتاع شارع 9، كده 5 خطوات. اتمشى شويه لحد شارع 9 اللي هو لحد دانكن، كده 5 خطوات. وبعد او 6 مش فاكر، وبعد كده اخش دانكن، كده 7 خطوات. فكده انا قسمت او عملت ديزاين لنفسي، بمعنى صح رسمت طريق انا همشي عليه. هعمل كذا ثم كذا ثم كذا ثم كذا ثم كذا عشان اوصل للنقطه اللي انا عايزها. نخش على 3 خطوه بقى، وهي implement your solution. يعني ايه implement your solution؟ ابدا انفذ بقى الحل اللي انا لسه حاطط له ديزاين من شويه. يعني ايه يا عمر الكلام ده؟ يعني اقوم اغير البس اللبس اللي انا عايز البسه وانزل اخد خطوه فعلا لتحت. القصه دي في حوار البروجرامنج هي ايه؟ ان انا ابدا اكتب كود. يا عمر كده المبرمج مش مجرد كتاب الكود بس. انا قلت لك في الاول ايه؟ ان الراجل المبرمج في عمل خطوتين عشان يوصل لنقطه ان هو يبدا يكتب كود. هتكتب كود بناء على ايه؟ فهمني. عشان كده انا عملت لك التاسيس ده. يعني في واحد بيقول انا عايز ابدا بسي بلس بلس، لا، سيبك من كل ده. ابدا زي ما بقول لك كده وامشي معايا واحده واحده بحيث ان انت تفهم انت دورك ايه في القصه دي، عشان ما تخشش تكتب كود وخلاص وانت مش عارف دورك فين ولا رايح فين ولا جاي منين. تمام كده عملنا الامبلمنتيشن يور سوليوشن. رابع حاجه بقى ان انا تشيك يور سوليوشن. يا عمر يعني ايه تشيك يور سوليوشن؟ ان انا اعمل تيست بمعنى صح. هل بعد ما اتبعت الخطوات اللي انا حاططها في الديزاين ده كله وعملت امبلمنتيشن وبدات انفذ فعلا ونزلت اتمشى في الشارع وركبت ورحت وجيت وسويت وكذا، هل في الاخر انا وصلت للهدف بتاعي؟ هل في الاخر ان انا رحت دانكن فعلا ولا لا؟ لو رحت دانكن فانا كده تمام وزي الفل، كده طريق سليم وكده وصلت للجول بتاعي وكده خلصت دوري كمبرمج. فكده ال4 خطوات بتوعنا اندرستاند ان انا افهم المطلوب بتاعي ايه هو المدخلات بتاعته وايه المخرجات اللي هو الهدف الانبوت والاوت. تمام. ديزاين سوليوشن ان انا اخطط للحل، الخطوات اللي انا هقوم بيها بمعنى اصح. تالت حاجه implementation your solution او implement your solution ان انا اكتب الكود بتاعي. ازاي احول الخطوات دي اللي برنامج فعلا يكتب سطر كود يمشي خطوه بخطوه. تمام. تشيك يور سوليوشن ان انا اختبر البرنامج ده، هل البرنامج ده وصل للهدف اللي انا عايزه ولا لا. اول حاجه كومبيتيشنال ثينكينج. قلنا الكومبيتيشنال دي خاصه بايه؟ خاصه بالديزاين سوليوشن. ديزاين سوليوشن ليها 4 حاجات مهمين، 4 طرق معينه او 4 حاجات معينه نراعيهم في وقت الديزاين، وقت ما احنا نيجي نخطط للحل بتاعنا. الكومبيتيشنال ثينكينج هم 4 حاجات: دي كومبوزيشن، وتاني حاجه الباترن ريكوجنيشن، وبعد كده الابستراكت، وبعد كده الالجوريزم. فالابستراكت دي هتبقى مهمه جدا، هتبقى معاك في كل حاجه في حياتك بعد كده. نخش اول حاجه الديكومبوزيشن. يعني ايه الديكومبوزيشن اصلا؟ ديكومبوزيشن يعني ان انا اقسم الخطوات
يعني المشكله اهي، اقسم المشكله لخطوات صغيره واحده واحده. يعني مثلا انا عايز اعمل فيسبوك، عايز اعمل انستجرام، تمام، ايه الحل في الحوار الانستجرام؟ اقول دلوقتي انا عايز اعمل تطبيق انستجرام، لا الخطوه دي غلط. ايه المشكله؟ انا عندي مشكله كبيره ان انا عايز اعمل تطبيق، ابدا اقسمها واحده واحده. يعني ايه يا عمر اقسمها واحده واحده؟ اعمل حاجه معينه او زرار معين لتسجيل الدخول، خلاص سجلت الدخول. لو انا عندي حساب قديم، ما عنديش حساب قديم، اعمل انشاء حساب، ادي مشكله تانية. اعمل ان انا اعمل لايكات، اعمل كومنتات، اعمل ريبوست، اعمل لايك زي ما قلت لك، ان انا اروح الشات واكلم حد. فدي كلها مشكلات. انا خدت مشكله كبيره ان انا اعمل تطبيق معين، قسمته لمشكلات صغيره، حته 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 حته. وصل لك الفكره؟ فالخلاصه بتاعت دي كومبوزيشن ان انا اخد المشكله الكبيره اقسمها لمشكلات صغيره فرعيه، او الجول الكبير اقسمه لاهداف صغيره عشان اعرف اخد حته واشتغل عليها، اخد حته تانية واشتغل عليها، اخد حته ثالثه واشتغل عليها، وفي الاخر خالص اجمع كل ده مع بعض يبقى يديني حل المشكله الكبيره. فل الفل، فل الفل. نخش تاني حاجه اللي هي الباترن ريكوجنيشن. يعني ايه باترن ريكوجنيشن يا عم عمر؟ ان انا فايند ثينجز ذات سيميلر، بمعنى صح ان انا اشوف نمط معين، انماط معينه. يعني ايه يا عمر انماط معينه؟ يعني مثلا صفات معينه في حاجه. انا عندي مثلا القطط كلها ليها شكل واحد، الكلاب كلها ليها شكل واحد، البهايم كلها لها شكل واحد كباترن، كشكل جسم. الانسان ليه شكل واحد، اللي هو شخص واقف، عنده ايدين، عنده صدر، عنده باك، عنده بطن، عنده كذا، عنده رجلين، كل حاجه ليها باترن معين. فانا لو شفت الشخص ده من بعيد هقول ده انسان، دي قطه، دي كلب، دي كذا، دي كذا، دي كذا. فتشوف باترن معين، شويه خصائص معينه محطوطين في حته معينه. وليكن مثلا الفواكه، انا عندي الموز بيبقى مطول، ماليش دعوه بقى لونه اصفر، اسود شويه، لا هو انا بشوف الباترن بتاعه بس انه مطول. البرتقال بيبقى مدور كده ولونه في الاغلب برتقالي او مصفر شويه. فاي حاجه مصفره او كده دي اسمها باترن، ان انا شفت دي فانا عارف ان دي برتقانه، شفت ده عارف ان هي كذا، شفت ده عارف ان هو قلم. هل هو قلم رصاص، قلم جاف، قلم كذا؟ انا ما اعرفش حاليا، انا شايف ان هو مطول وليه سن كده، فده يعتبر قلم عندي. شفت ده يعتبر ماوس، ليه؟ في كليكين، في كذا. شفت ده لابتوب، ليه؟ عشان ليه باترن معين بتاع اللابتوب، بعيدا عن نوعه. مثلا هنا مكتوب عصيك، هنا لينوفو، هنا كذا، ماليش دعوه بالنوع بتاعه، انا شايفه ان هو اسمه لابتوب. وصل لك الفكره؟ فكده انا حطيت باترن لكل حاجه، فاي حاجه مشتركه احط لها باترن. طب ده بيفيدنا في ايه في البرمجه يا عمر؟ انا عايز اجمع او اجيب درجات ل 100 طالب، هل انا اقعد اقول برنت النتيجه الاولانيه، اطبع لي النتيجه الثانيه، اطبع لي النتيجه الثالثه، اطبع لي النتيجه الرابعه، واقعد اعمل ده كله؟ لا، في حاجه عندنا في البرمجه اسمها فور لوب. مالكش دعوه بالمصطلحات، كل ده هنشرحه قدام ان شاء الله، ركز بس معايا دلوقتي. الفور لوب دي اهميتها ايه؟ ان انا بقعد ايه، اخليه يلف حوالين، يلف لوحده، يلف لوحده، يلف لوحده، ويطلع لي النتيجه. فبدل ما عملت الخطوه 100 مره، اعملها خطوه مره واحده بس وخلاص على كده. وصلت؟ وصلت. سيبك من الحاجات دي، ده مجرد مثال، خلينا في الحوار الباترن ده، ان هو موز وتفاح وقلم والكلام ده كله. تمام؟ يعني كل حاجه لوقتها، ما تستعجلش. جميل جميل. نخش على ثالث حاجه وهي الابستراكشن. يعني ايه ابستراكشن يا عمر؟ يعني ايه ابستراكشن؟ بيقول لك فوكس ان وات امبورتنت، وبعد كده اجنور اللي مش امبورتنت. يعني ايه يا عمر الكلام ده؟ كلمني بالعربي بالفلاحي كده واحده واحده. اول حاجه، انا دلوقتي عندي عربيه عايز اسوقها. هل ايه المتطلبات عشان اسوق العربيه؟ اعرف الدركسيون ده بيشتغل ازاي، يا ترى كده، يا ترى كده، يا ترى كده. الدركسيون، البنزين، الفرامل، الغيارات لو هي مانوال، دي الحاجات الاساسيه. فانا عشان اخد الخطوه بتاعتي ان انا اسوق العربيه اركز على الحاجات دي. ويقول لك اجنور الحاجات اللي مالهاش مهمه. يعني ايه؟ مش عشان اجي اسوق لازم اكون عارف كل خطوه في العربيه. الكاوتش ده بيتكون من ايه؟ طب الطبقات بتاعته، طب الغاز اللي جواه ده ايه، او الهواء اللي جواه ده ايه؟ يا ترى الدينامو او المحرك بتاع كذا كام سلندر، طب كام كذا، طب كذا، طب كذا، طب ازاي اصلا البنزين بيخش وبعد كده بيتحول لطاقه، وازاي؟ انا مش مطلوب مني كل ده. فانا بفوكس او بركز على الحاجه المهمه بس، الحاجه اللي هتفيدني حاليا لحل المشكله، وكبر دماغي من الباقي بقى. انا راجل دغري كده عايز المهم وخلاص. فحاليا عشان انزل اسوق عربيه، الدركسيون، بنزين، فرامل، الكلام ده كله، وامشي بسم الله الرحمن الرحيم وادي غيار واتمشى زي الفل. ماليش دعوه بقى بالحاجات الفرعيه اللي ملهاش لازمه دي. فهنا ان انا اعمل ابستراكشن، ان انا اركز على الحاجات المهمه وافكس الحاجات اللي مش مهمه. وهنا بيقول لك اهو، قلت لك ان انت بتعمل كذا يوسفول، هاي كمان تمام، كل زي الفل. نبدا على اللي بعده، الالجوريزم.
يعني ايه الجوريزم دي؟ بيقول لك ايه؟ رايت ستيب باي ستيب انستراكشن تو سولف ذا بروبلم. يا عمر ما تكلمنيش بالانجليزي، كلمني بالعربي لو سمحت. حاضر. صلى على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. دلوقتي انا عملت ايه؟ شفت المشكله بتاعتي، زي ما قلت لك في الخطوات اللي قبل كده ان انا شفت مشكله، عملت لها ديزاين معينه، قسمت الديزاين لخطوات معينه كذا، ركزت على المهم ومش المهم والكلام ده كله. ايه الالجوريزم بقى؟ بيقول لك اكتب خطوه خطوه. يعني ايه؟ انا دلوقتي عايز اعمل كوبايه شاي في البتاع ده، هجيب ايه؟ هجيب اول خطوه ان انا اعمل البتاع ده، دي كده خطوه رقم واحد. تاني حاجه ان انا اجيب الشاي واحطه. تالت حاجه اجيب السكر واحطه. رابع حاجه اروح احط ميه على النار، وبعد النار اجي احط الميه المغليه في قلب الايه؟ الكوبايه، وبعد كده اقلب. فدي كلها خطوات، خطوه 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 عشان اوصل لان انا اعمل كوبايه الشاي بتاعتي. وصلت؟ اتمنى تكون وصلت. ده معنى الالجوريزم عموما. طيب يا باشمهندس انت ليه بتقول لنا الكلام ده كله وايه اهميته دلوقتي؟ هقول لك يا باشمهندس يا محترم ان انت عشان تتعلم اي لغه برمجه، سواء سي بلس بلس، بايثون، كذا كذا، كلها سينتاكس معينه، طريقه كتابه او لغه معينه. اهم حاجه انك تكون فاهم الاساسيات، فاهم الفكر ذات نفسه. فركز معايا بالله عليك وابدا الحاجات دي، والله الحاجات دي مهمه جدا قبل ما تبدا البرمجه خالص. نرجع لدول. اول حاجه ان انا اقسم المشكله، وبعد كده نشوف لها انماط معينه، وبعد كده ان انا افوكس على الحاجات المهمه واسيبني من الحاجات اللي مش مهمه، وبعد كده اشوف خطوه خطوه في المشكله ديت وابدا احلها. تمام؟ تمام. صلى على النبي بقى عليه افضل الصلاه والسلام. اول حاجه ان احنا عندنا في حاجتين عشان نعرض المشكله دي، زي ما قلت لك ان اكتب خطوه خطوه. اول حاجه في حاجه اسمها سودو كود. سيبك من الاسم، سودو كود خليك بس يعني ايه، عشان بعد كده لما حد يقول لك سودو كود تبقى فاهم الكلام على ايه. سودو كود وفلوت شارت. فلوت شارت كده كده الحاجات دي كلها اللي هو اول حاجه هبدا، وبعد كده اعمل اوردر، وبعد كده كذا، وبعد كده كذا، خطوات بمعنى اصح. خطوات الحل، الانماط، الديزاين كله هيبقى عامل ازاي. بس الفلوت شارت دي سيبك منها دلوقتي. ليه يا عمر الفلوت شارت سيبك منها دلوقتي؟ عشان الحاجات دي هتاخدها وانت ان شاء الله في حاسبات في اولى او ثانيه تقريبا. تمام؟ تمام. السودو كود بقى، السودو كود ده اللي هو ايه؟ رسم كروكي كده او كلام اللي هو خطوات، خطوات بالراحه عشان توصل للحل، للحاجه بتاعتك. زي ما قلت لك قبل كده انك عايز تعمل شاي، الخطوه الاولى انك تجيب البتاع، الخطوه الثانيه كذا، الخطوه الثالثه كذا، الخطوه الرابعه كذا. فسودو كود، سودو كود دي اصلا اللي هو ايه؟ كود مزيف، معناه بالحرف كود مزيف، اللي هو يعني ايه؟ حاجه كده كروكي انك تفهم الكود هتعمل ايه في الكود، بعد كده تاخد خطوه خطوه من دي وتحولها ككود بعد كده. تمام؟ تمام. سيبك من كل ده. ركز بس ان في حاجه اسمها سودو كود وحاجه اسمها فلوت شارت. سودو كود تكتب خطوات زي ما قلت لك بس ككتابه بقى، تكتبها ككلام، ستيب 1، ستيب 2، ستيب 3، ستيب 4، ستيب 5. وصل لك؟ ولما الفلوت شارت الحاجات دي لها سنتكس معينه، ده ايفنت وده كذا وده فلو وده ديسيشن، يا يس يا نو والكلام العبيط ده. كده احنا فهمنا كل ده. فالكمبيوتر يفهمنا ازاي؟ بالباينري. باينري سيستم. يعني ايه باينري سيستم؟ ان شاء الله الفيديو الجاي هشرح لك بكل بساطه يعني ايه باينري سيستم، ونخش بقى جامد جدا في حوار الكمبيوتر. جميل يا معلم، جميل يا معلم. وكالعاده كل اخر سيشن بيقول لك على تاسك معين تسمعه او تشوفه. تخش على التاسك بتاعك، هتقول لي ايه هم الاربع خطوات لحل اي مشكله. مش هقولهم لك دلوقتي، ارجع شوف الفيديو. لو ما فهمتهمش ارجع اسمع تاني وتالت وعاشر لحد ما تفهم الفيديو. بالله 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 ما تعديش اي فيديو غير لما تسمع الفيديو كويس وتحل التاسك اللي انا بقول لك عليه ده، تكتبه لي في الكومنتات عشان توصل لاقصى استفاده. جميل جميل. وبعد كده قلت لك يعني ايه كومبيتيشن ثينكينج، وابدا اشرح لي بقى. طب يا عمر انا فهمت الكومبيتيشن ثينكينج بطريقه معينه، 1 2 3 4 5 6 7 8 كذا كذا، او اكتبهم في الكومنتات خطوه خطوه كده بالراحه، واكتب بالعربي كل خطوه بتعمل ايه. تمام كده؟ ده التاسك بتاعك النهارده. وبالتوفيق يا جميل، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.